باهي متابعينا، وبس نحب نقول لكم حاجة vite fait على خاطر لازم نبدل حوايجي ونخرج. باهي، نحب نقول لكم اللي نورس راهي وعدتكم وباش تزيد توعدكم اللي ان شاء الله باذن الله راهو نورس في اتجاه العالميه، نحو اتجاه العالميه. Je suis en train d'avancer، معناتها jamais en arrière. نوعدكم مشاكل no، حتى كان جاتني مشكلة راني نسكيبي ونتعدى، حتى كان حاولوا يعطلوني ولا يعثروني، انا راني نوعدكم impossible نتلفت ورايا. نوعدكم باللي بالحق نخليكم مفتخرين اللي انتم راكم من متابعيني. هذا وعد شرف مني ليكم. جينا لدبي، بدينا بال event نتاع هدى بيوتي، عملنا بودكاست يعتبر من اشهر les podcasts اللي موجودين في الامارات، دول الخليج. ان شاء الله يا ربي الجمعة الجاية تلقاوه نازل على اليوتيوب وكل المنصات. عندنا حاجة اخرى اللي مش لازم.